زيت السمع مستيرات عفرا وشمت عرب إمارات أبعاب قمار بن سلمان نوشهت واشنطن بن زايد أيسكهنيو بن زايد معرنا تانيهون موسادن إمارات كم حناق مقبيم حدقا كيدان إسرائيل إماراتن كبرات تقطاتلتين ميديا سعود عرب مشارختان نتنعابي زخيزلو كيدان إسرائيل إماراتن كقات ألو وانزة تحسو أمبربة بحبريتا ميدل إيست أي تزرقها سفيح وانا وتنتانة تمهرت ولد سماتات نتن الزوبانا زقر اسكفالو أواهيدو دالي ولو أبكم زبالة معوالة تازلوكم حسابات المرداتان أبوتا كومنت دا كافلكم كسامو دا تغتكاتاتورني بغبر دا عدومكو سعيد محمدي سناي مكتال I propose an alliance. What are your terms? A fair division of interests. إمارات عرب أوطنات إسرائيل كند أساسايت بمخان إيران دا حوست ن عسرتات عمتات كتسانه زغال قجتات تساور مهلا بزتفر علي من قردي كقلت سنهيو زوانا وكينات إيران زفت رزول لحد جيوبوليتيكا كونتات دما السلال فاقراتن بومن تركك إير مخانا يساحتن لكونتات إماراتن أمتات نيتن زوبانا زلوت سلوان كن ممرعينا جن أبقود داي إيران حمر الزخونت بتات مرأيك داسيو بريزنت أمريكا دونالد ترامب أبزوان مس إيران مفتاتن مهنداس مواتن تقرك ريزولم جيز خطلو زلو من قدي نهاجرو نتزوبا بحفش دمان عالم ناب زيادة حدا غاز وصل مخانور يكوين لهم ترامب من حدش كوينات انتمريتو كاب تقدمي زوريا زنبران العلي أبهيوة تنسقاتات أمريكا زيادة وصعيتات كمزحاتو صفا يكونن حيل بحر أمريكا أبزخون الدسيتات إيران أمتس أبو بحرمز عسكرو نوح كتصنحو بخل مدازك على يكونن أمريكا واندما أمري رمز زاربلو زلو قدايو اتوكينات داغمين تتجميرو كابتني قدمي زوريا العلي نيمزرق حدقا خمزلو وتادراو تنتنتيه تنقولو أمريكا إسرائيل داغماي كوينات أنصار إيران تجميرا إيران كيح بحري باب المندبن مترب سويت صناب حدا غازوات قالو استراتيجي حيزا خمزلا بعلاون أفليتام ترامب نسلام كمرس انت خوين دما كابت علاما نايتي كوينات زبولو زراحة وعلات كقبر كداديو قداي نيكليرا ومدبات إيران ترينا نبعلو أكرا خاريو إيران نيكليرا وأطوار كتانس انت تدالنيرا كرمنوي عمتات كتقبرو تخيل من برا دحيرو زوات مرتعوتاتن لوبو آيات الله ناريو تغطاتا لتصبصبات أهقراو إيجنسي أتماو ساعت مواقراون نطف المدب نيكليراو أزوار كمزلو زحبر مرتعي رخبن التأزي زهاب تم يورانيم زحازستوك ترامب كابتي إيران مس باراك أوباما زبت صحتو نيكليراو سممع مسوات راي تفتيرو التزهاب تم يورانيم بحق أنيان لك عن واقع تهران كالدربية بزوح زيت سقا مخانا دما تنتنتي كولتوم اتحوتا قن حق أنيا علامة أمريكان إسرائيل نستودي سبليو أبزي رقص أنيا مخانا يدليم ترامب أبتستا قبر زتا زفشلو ويلعلوا إيد كيحز قبرو سلست عبيت كساراتات لو تسرع زي مهلاو بانصارو منقص إيران حيولو مغرابون ترامب بعلو مخنيات محيالت منقص مخانون قدامي نتبيو ميسايلاتن دروناتن إيران إيدو هابن متصابو بحرمز زما بزي تقمتن أقدمو بزي تحسبو لمن قدي أفتحتي تشبط قطتر إيراناتيو سلازي أبزوريا زوم أعنو تانس أزغوانا يخون سممع ترامب كم عاود كمزقبون كشوط انزيك الكونات فتيرو لهم اتموساد أقدمو زغمتو إسلاماويت ريبابليك إيران دحر قتلت لعلواي مراحيان لعلوت مراحتان أوش تحيدت معلتات وداقيت يازبل كمارة انت زعوت نيرو من البات ترامب أبلعلي إيران زفتسمو متقعتي بوتها دراو عينو ترقم هالو نيرو إذا مفشالو قن نتخونتات مأزونو سحيت ويرالهم اتي مراحت بمقنصال مسرتا ولو تخمت يخلي زبل حساب كاند علامة من بارو نتسوريو مغنياتو إذا مزفشل ترامب يخون نتانيهو بزيك بخمتا بزحالف غلطة أوار حستراه نيران سويل كمدبداب كم كلاي وط انزحازو مواتو عينو برومن يبلو منون
እስራኤላውያን ጋዜጠኛታት ከም ዝሕብሮ እቲ መበገሲ ውጥን ለውጢ ስርዓት ናታንያሁን ዳይሬክተር ሞሳድ ዴቪድ ባርንያን በቲ ኣብ ሊባኖስ ኣብ ልዕሊ መራሕቲ ሕዝቡላ ዝፈጸሞ መጥቃዕቲ ቤጀር ቴሌፎናት ዘመዝገቦ ዓወት ስለ ዝሰኸሩ ጥራዩ ብቐሊሉ ዝኸውን መሲልዎም ክብሉ ይነቕፉ። ድሕሪ ቅትለት ኣያቱላ ዓሊ ኾመኒ ለውጢ ስርዓት ብሰለስተ ምዕራፋት ተሓሲቡ ዝነበረ ቀዳማይ ምልሻታት ኩርዳውያን ተጠቂምካ ናይ መሬት ወራን ምግባር፣ ካልኣይ ሓይሊ ኣየር እስራኤል ንውሽጣዊ ወተሃደራዊ ሓይልታት ኢራን ምድብዳብን ኣብ ጎደናታት ዝካየድ ዝነበረ ህዝባዊ ተቃውሞ ምድጋፍን፣ ሳልሳይ ድማ መተካእታ መሪሕነት ምድላወሪ ነይሩ። ወራር ኩርዳውያን ብባዕሎም ኢራናውያን ኩርዳውያን ጥራይ ዘይኮነስ ኣርባዕተ ካብ ጉጅለታቶም ብጸቕጢ ቱርክን ዒራቅን ካብ ከም ዝበለ ነብሲ ቅትለታዊ ስርሒት ነብሶም ስለ ዝሓየው ፈሺሉ ፕሬዚደንት ቱርኪ ረሲብ ጠይብ ኤርዶዋን እዚ መደብ ሓደገኛ ሳዕብየን ከም ዘሎ ምስ ትራምፕ ኣብ ዝገበሮ ርክብ ቴሌፎን ብዕቱብ ስለ ዘተሓሳሰቦ ትራምፕ እውን ካብዛ መደብ ኢዱ ኣኪቡ ምክትል ፕሬዚደንት ጄዲ ቫንስ፣ ጸሓፊ ጉዳያት ወጻኢ ማርኮ ሩቢዮን፣ ዳይሬክተር ሲአይኤ ጆን ራትክሊፍን ኩሎም ነቲ ውጥን ለውጢ ስርዓት ጽኑዕ ተቃውሞኦም ገሊጾም ኣብ ጎደናታት ዝግበር ዝነበረ ሰልፍታት ኢራናውያን ድማ ዳሓር ንመንግስቶምን ሃገሮምን ዘለዎም ደገፍ ዝገልጹሉ ኮይኑ ተራዩ። ብፍላይ እቲ ኣብ ሚናብ ዝርከብ ቤት ትምህርቲ ህፃናት ደቂ ኣንስትዮ የተፈጸመ 165 ህፃናት ዝቐተለ ክሳብ ሕጂ ብወግዒ ተሓታቲ ዘይረኸበ ደብዳብ ኣብ ኢራን ርእይቶ ህዝቢ ብወሳኒ መንገዲ ኣንጻር እስራኤልን ኣሜሪካን ዓብዩ። ቅድሚ እቲ ኩናት ኢራናውያን እንተወሓደ ንእስላማዊት ሪፓብሊክ ኣብ ዝገብሮ ደገፍ ተኸፋፊሎም ነይሮም እዮም። እዚ ግን ድሕሪ ኩናት ዳርጋ ጠፍዩ። ቅድሚ ኩናት ሞት ንእስራኤል ዝብል ጭርሖ ኣብ ሚሳይላት ተጻሒፉ ዝነበረ ክኸውን እንከሎ ሎሚ ግን ኣብ ስምዒት ኩሎም ኢራናውያን እዩ ዘሎም። ትቐድም ትራምፕን ናታንያሁን ንኢራናውያን ካብ ስርዓቶም ከድሕኑ ይመፁ ኣለዉ ዝብል ዘረባ ከም መዋዘይ ጥራይ ዝለዓል። ጸብጸባት ከም ዝሕብሮ ሓለዋ ሰውራ ኢራን ካብቲ ቅድሚ እቲ መጥቃዕቲ ዝነበረ ንላዕሊ ንኢራን ኣብ ትሕቲ ሙሉእ ቁፅፅር እትይዋሎም። እቲ ኣካይዳ ናይቲ ኩናት ዝቐየረ ወሳኒ ምዕባለ ድማ ኢራን ብመንገዲ ምዕጻው መጻወቢ ሕርሙዝን መጥቃዕቲ ድሮናትን ኣብ ሃገራት ወሽመጥን ዝረኸበቶ ሓይሊ ኣብ ዝናይንካን ሃባን ዝርርብ ድምፂ ክትረክብ ምኽኣል እዩ። እዚ ድማ ነተን መሓዙት ኣሜሪካ ዝኾና ጎረባብታ ዘሰንበደን ንመጻኢ ምስ ኣሜሪካ ይኹን ምስ በዓላ ኢራን ዝህልወን ዝምድና ደጊመን ክፍትሻን ዝገበረ ኮይኑሎም። እቲ ጉዳይ ናይዚ ኩናት ዝኾነ ድማ እቲ ብቐሊሉ ዝነፈሰ ዓፍራ ወሽመጥ ዓረብ እዩ። ኢራን ነቲ ገዛእቲ ኤሊታት ኩዌት፣ ኢማራት ዓረብ፣ ባሕሬን፣ ስዑድ ዓረብን ቀጠርን በቲ ኣብ ከባቢኦም ዝነበረ ዕግርግር ከይተተንከፉ ንብዙሕ ዓሰርተታት ዓመታት ዝነብሩሉ ዝነበሩ ብልጭልጭ ዝመሎ ብዓፍራ ሃብትን ሓለፋታት ዝተኸድነ ህይወት ኣብ መወዳእታ ኣብ ሓፂር ግዜ ኣብ ሓደጋ ውዲቓቶ እያ። ዝያዳ ረጊፃ ዝሓዘታ ግን ኢማራት ዓረብ እያ። ኣብ መወዳእታ ወርሒ መጋቢት ኣስታት 400 ባለስቲክ ሚሳይላት፣ ኣስታት 1900 ድሮናትን 15 ክሩዝ ሚሳይላትን ናብ ኢማራት ጥራይ ብምውቃዕ ድሕሪ መሓዛ እስራኤል ዝያዳ ዒላማ ዝገበረት ሃገር ኮይና ኣብ ዕዳጋታት ዱባይን ኣቡዳብን ልዕሊ 120 ቢልዮን ዶላር ተደምሲሱ 18400 በረራታት ተሰሪዙ። ዕዳጋ ሪል ስቴት ብ37 ሚታዊት ከም ዝነከየ ተገሊጹ። ቡርጅ አልዓረብ ሓዊሱ 7 ካብቶም ፍሉጣት ሆቴላት ዱባይ ንምሕዳስ ብዝብል ተሓፂዮም ኣለዉ። ነቲ ዓለማዊ ምስሊ ዱባይ ዘህስስ ዕንወት ብካሜራታቶም ዘስእሉ ወጻእተኛታት ነበርቲ ተሪር እገዳ ተገይሩ። ብውሕዱ 7 ሰባት እውን ኣብ ቀይዳ ኣትዮም። ሓደ ዓቢ መፍረይ ኣሉሚንዮም ድሕሪ ምውቅዑ ምፍራይ ኣሉሚንዮም ደው ኢሉ ዳርጋ ፍርቂ ፍርያት ኣሉሚንዮም ማእከላይ ምብራቕ ካብ መስመር ዕዳጋ ወፃኢ ኮይኑ ዕዳጋ ወርቂ ዱባይ ድምቀቱ ኣጥፍየሎም። መሳለጣታት ብድሮናት ድሕሪ ምውቅዖም ወፍሪ ማእከል ዳታ ደው ኢሉ። ኢራን ንኢማራት ዓረብ ዕላማ ምግባራ ግን ብኣጋጣሚ ወይ ኣብ ጥቓ ስለ ዘላ ኣይኮነን። ኢማራት ንረብሓታት እስራኤል ተገልግል መድረኽ እያ። ትካል ስለያ ኢራን ግደ ኢማራት ዓረብ በደበራት ኣሜሪካ ንመጥቃዕቲ ኢራን ካብ ምግልጋል ዝሓለፈ እዩ ዝብል እምነት ኣለዎም። ሓደ በዓል ስልጣን ስለያ ኢራን ኢማራት ዓረብ እውን ገለ ካብ ናይ ገዛ ርእሳ መሰለጣታት ኣየር ኣንጻር ኢራን ንዝካየድ ስርሒታት ከም ዘዳለወት ይኣምን ኢሉ። ኣቡዳቢ ንረብሓታት እስራኤል ኣብቲ ዞባ ምዕብልቲ መድረኽ ኮይና ኣገልጊላ እያ። እዚ ድማ ሰበስልጣን ኢራን ከም ናይ ምትላል ስርሒታት ኢሎም ዝገልጽዎ
بإسرائيل نستفزم متقعت أبلعلو عمان نابنت متقعت إيران ممثال زعل مجال خابيو إيران بتوسخي إزمت حببار أوشت إمارات عرب تحت غلط AI بمتقام حبريتا مأكابن نتنتنا دمان أمريكان إسرائيل نحليف كامهاب زد تقالل لا تأمن إمارات عرب نتابلع لإيران زفزم متقعت أمريكاف كاب قراب تاوشمت عرب أزي حليفة مخادة أب حدث مالت بريزنتا محمد بن زايد زتقل المخانية تأمن إزنوغوس أبز حالف كلت عسرتات عمتات مستناتان يهون موصاد سلام المرقان ما كلام براق أب حدقان موداق تتعوت وترى زد دارق عنوتا وريديو أعداو أب صومال أب سودان إثيوبيان أماتاتيرو زوردو زل عنوتا أب سلام ستانكرنا أفريكاون نريو زلنا قدايو بن زايد نتصديا عرب نهارون مقلباس مجمرتا نتب ديمقراسيا وأقباب تمرت بريزنت قبطي محمد مرسي كاب سلطانون ملاي تقبر ألوا مويلو أب ليبيا يمن سودان زكاد وقات حدد مويلو نعتيغونيو قلب قالو بمليونات زغصرو أعراب أفريقاويانا بزوقات زساقيم يوم لك كم تدوبات إسرائيل نيمسففع بروجكت نتانياو محمد بن زايد ون نيشت إمارات كاب صفحتا أزيو زايد وتهدرون فاينانسيون تبتصحنا زلوا زباوت حيل غير يمدبو نسو نتا واشنطن زنبرة حيالو بإسرائيل زدقمة ناي مجمرتا مرحوش متعربيو نتلوبو واشنطن تتكي مدوما نتشعو زيف اللي زنبرة محمد بن سلمان ناي سعود عرب نوشات واشنطن أتيوم بن زايد قن نزخولو زوردو زلو عنوات ندحري زملاس عين السباي كونن إمارات أبز غرب أوان كاب أوبيك توصخم زلاف لتام إذا سقوم تزقن نقربيتها سعود عرب نموقعن نشدش عسرتات عمتات السرح أقبابن نمتفاز علميو هجي سعود عربن قبطن أب سودان ليبيان يمنن أنصار بن زايد دويلنا اللوام بن زايد قن بزقل بس يمثلن أنصارتن كلت عبيت قرابتو سعود عربن إيران بزحية لردوك بالمخانوسين اللوم درو بتهران أفنشو دهر مخرافو بن زايد زغلت السقومتو مس إسرائيل وقعوة هادراو علم أوهج رايو مغنياتو كال زوبا حيلن إمارات بأكال كوحسا زخديالن زوات هادراو على زقن درو أبكون نتالوم إسرائيل ني إمارات المحقاز بليزرن درونات زفلة سرعتات كومن ايرون دوم سرعة مكلخال ميسايل دما لب أبو دابن دوباين سريدالام نتوم سرعتات نمنكسغاز دما إسرائيل لوان أبالات لايخوم اللو زحلف قجت أمونغو مدبر حيل أير إسرائيل إمارات صعوق وتهدروا براتات ككاتش أنهيو أمونغو إمارات إسرائيل وقعوا وتهدروا سممع مأواجقن لناتان يهون نزخون زسع مرح إسرائيل كاب دوبات تهاجر أزيز رحقه انصار إيران متقعت ختكايدو لتخل هي بوتهدروا معسكر كونيو مغنياتو ترامب زوسن يوسن بزت عمان زوات صون من قدي كاب زوكينات نتوته إسرائيل نتاب إيران زغمتتو ملواء سرعة إيران زبل ناي مودات علامات قرفونيام نيمارات قن إزي عبقو ماريو بن زايد أوطنات إسرائيل بقلسي تساتفو الناوسغ قلصة لتخوينو كمتي أب قرورو دويلو كحاق قلصانها حناق مقبي زر أيو تنتنتيم دهركينات إيران أب كلتي شانق وشمت فارس كل زخل معبالتات مقنزا بيدليم التنكندي زوباوي دبلوماسياوي وتهدراون قطباون تواسعت زخانا سعود عرب قطر عمان باكستان تركن أبقونن إزوت ناتنا تخيد سقيلان ترايك الزباي كلانين إزركينات إيران زقهادو كونت داراجي قدات أحليفة لأمت تعذابي تخون هاجر كتولو خمزي تخيليو بين زايد قن أي سكهنيو هجون بخالك كيدانات كقط من نزوزوباك هو خنزقاد فاي مثلا عيناي حيلي عوت قن أبقي زهر ريم سلام يسمعنا سلام